السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، سوف نتطرق فيه إلى محاولات اغتيال المترشح للرئاسة الأمريكية عن الحزب الجمهوري دونالد ترامب. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن محاولة اغتيال ترامب هل لها تأثير على مسار الانتخابات الرئاسية الأمريكية؟ أولا، قبل الإجابة على هذا السؤال المهم، أولا نعود سالفا إلى أنه محاولة اغتيال ترامب طرأت منذ أسابيع، وهذه المحاولة هي الأولى تمت بولاية بنسلفانيا، ونحسب المدة والوقت الذي تمت فيه هذه المحاولة الأولى لاغتيال ترامب منذ شهرين. أما بالنسبة للمحاولة الثانية طرأت أمس الأحد بولاية فلوريدا بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا يطرح التساؤل المهم: هل محاولة اغتيال ترامب سواء في المحاولة الأولى بولاية بنسلفانيا والمحاولة الثانية بولاية فلوريدا، هل هناك منظمة من طرف أشخاص لهم دخل في الشأن السياسي؟ هل هناك يد خفية تريد إزاحة ترامب بشكل نهائي من التنافس للترشح عن الحزب الجمهوري للرئاسة الأمريكية؟ هل هناك خلية تريد القضاء على ترامب بشكل نهائي وإبعاده عن التدخل في الشأن السياسي الأمريكي؟ بالطبع كل هذه التساؤلات هي مطروحة، وأكيد المحاولة الأولى والثانية للاغتيال يحقق فيها من طرف السلطات الأمريكية. بالطبع هنا نؤكد على مكتب الأمن الفيدرالي الأمريكي. أكيد هناك تحقيق منظم من طرف السلطات الأمريكية لأجل فك شفرة وسرية وقوع هذه المحاولات المتسلسلة والمتتالية، سواء التي وقعت بولاية بنسلفانيا والمحاولة الثانية التي وقعت بولاية فلوريدا. وسوف نوضح بأنه الموقعة الأولى لمحاولة اغتيال ترامب نعتبرها بأنها وسط كم هائل من المواطنين الأمريكيين. بالطبع ترامب كان لديه خطاب على تجمع انتخابي بولاية بنسلفانيا، والمنفذ الذي قام بتنفيذ عملية الاغتيال أو محاولة عملية الاغتيال هو مواطن أمريكي عمره 20 سنة، مقيم بمدينة بيتل بارك بولاية بنسلفانيا. بالطبع تفاصيل العملية كانت في غاية الدقة. بالطبع هذه العملية كانت تستهدف محاولة اغتيال الرئيس أو المترشح للرئاسة ترامب. بالطبع المكان المستهدف هو رأس ترامب، وقد أصيب ترامب على مستوى الشق الأيمن من رأسه بالضبط الأذن، وتمت إحاطة ترامب وتدخلت فرقة الأمن الخاص السري لترامب في الوقت المناسب لكي لا يتعرض ترامب للقتل، لأنه السيطرة في هذا الوقت والظرف بالطبع الحرج كانت بيد خدمة الأمن السري المحاط بالرئيس أو المترشح للرئاسة دونالد ترامب. وبالطبع ليست هذه الخدمة بالسهلة، أي أنه إذا أراد هؤلاء الذين يؤمنون الرئيس أن يحيطوه من كل الجوانب، فلازم تنسيق مهم لكي لا يصل الضرر للمرشح للرئاسة دونالد ترامب. ورغم هذا ورغم الصعوبة تمت السيطرة على الوضع. أنقذ ترامب على الفور من طرف فريقه السري الذي يعتبر الوقاية الأساسية التي تخدم ترامب في المواقف الحرجة، سواء في التجمعات والمراسم الدبلوماسية. وبعد وقت وجيز
قليل تم قنص المنفذ الذي قام بمحاولة اغتيال المترشح للرئاسة ترامب على الفور من طرف فرقة متخصصة بالقنص والتي هي تتبع لخدمة الأمن السري لترامب، وقد أوقعوا المنفذ قتيلا على الفور. وهذه الملابسات شهدت غطاء إعلامي مكثف وسلط الضوء على هذه المحاولة الأولى لاغتيال المترشح للرئاسة ترامب. بالطبع هذه المحاولة الأولى لاغتيال الرئيس دونالد ترامب والتي تمت أو طرأت بولاية بنسلفانيا بالولايات المتحدة الأمريكية لا زال التحقيق في ملابساتها، وكذلك هناك إجراءات مهمة يتابع فيها التحقيق مع المعنيين بخدمة وحماية المرشح للرئاسة الرئيس دونالد ترامب. وتعتبر خدمة الأمن الخاص السري لترامب من ضمن المهام المهمة التي لديها عمل استثنائي يلزمها الحماية والحفاظ على تأمين المرشح للرئاسة ترامب في كل المناسبات. وبالطبع كما وضحنا هناك من يترأس ويدبر شؤون الخدمة الخاصة السرية التي تؤمن كل صغيرة وكبيرة تتعلق بدونالد ترامب، ولها مسؤولية كبيرة منوطة لها. بالطبع التحقيق من طرف السلطات الأمريكية يظل فاتحا لهذه القضية إلى أن يصلوا إلى من هو الذي له اليد في العملية، وكذلك يحقق كما وضحنا عن لماذا لم يتم تأمين المرشح ترامب بشكل استراتيجي محكم ومنظم من جميع الجوانب. وسوف يطرح التساؤل عن اسم الشخص الذي قام بمحاولة الاغتيال الأولى بولاية بنسلفانيا. اسم المنفذ هو توماس ماتيو كاركس. هذا الشخص كما سبق الذكر هو من ولاية بنسلفانيا وعمره 20 سنة. وبالطبع فرقة القناصة التابعة للخدمة السرية لتأمين وحماية المرشح للرئاسة دونالد ترامب قامت بقنص المنفذ الذي قام بالمحاولة الأولى لاغتيال الرئيس دونالد ترامب وأرضته قتيلا، أي أنها قنصت المنفذ الذي لم يستطع قتل الرئيس أو المرشح للرئاسة دونالد ترامب. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بعدما وضحنا لكم التفاصيل المهمة عن المحاولة الأولى لاغتيال المرشح للرئاسة ترامب، ننتقل بكم إلى التفاصيل التي تتعلق بالمحاولة الثانية لاغتيال المرشح للرئاسة ترامب. إذن بالنسبة للتفاصيل التي تتعلق بالمحاولة الثانية لاغتيال ترامب تمت أمس الأحد بولاية فلوريدا، وهذه المحاولة لاغتياله تمت بمنطقة، وهذه المنطقة سوف نسميها لكم بنادي غولف يتبع للمرشح ترامب. وبالطبع هنا المرشح كان يلعب بالطبع معه فرقة التأمين السري لا تفارقه. بالطبع هذه الفرقة التي تقوم بخدمة وحماية ترامب دائما بجانبه. ونؤكد فرقة حماية المرشح للرئاسة كشفت بأن هناك شخص يحاول اغتيال ترامب. هناك تضارب للأنباء سواء داخل الولايات المتحدة الأمريكية وخارج الولايات المتحدة. هل أطلق المشتبه به النار على ترامب بنعم أم لا؟ أم أن الطلقات النارية هي من طرف فريق الخدمة السرية التي تؤمن المرشح ترامب؟ وهنا بالطبع ضعوا في الحسبان بأن خدمة هذا الأمن الخاص لحماية المرشح كانت في المكان المناسب. وبالطبع المكان كان
خاليا متسعا، وبالطبع وضحنا بأنه ملعب غولف وليس به أناس، بل ترامب ومعه بعض يعني الأصدقاء المقربون. وكذلك هنا نؤكد فرقة الخدمة السرية المحاطة به دوما والتي تقوم بحمايته في كل الظروف والأحوال. وأكدت المصالح المختصة لتأمين وحماية المرشح ترامب بأن المشتبه به فر هاربا من المكان بالطبع في سيارة، وتم القبض عليه على مسافة بدون قتله، وهو قيد الاعتقال لدى السلطات الأمريكية. بالطبع مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي لديه الكلمة والصلاحية في التحقيق مع المشتبه به لمعرفة أسباب شروعه في محاولة الاغتيال الثانية. وكذلك سوف يطرح السؤال: هل هذه المحاولة الثانية لاغتيال ترامب، هل هذا الشخص لديه يد وعلاقة بالمحاولة الأولى لاغتيال ترامب؟ هذا هو ما سوف يتبين لنا ما بعد التحقيق من طرف مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي. وأكيد ومؤكد بأنه النتائج المهمة سوف تتبين مستقبلا مع التحقيقات، وكذلك سوف يتبين أسباب محاولة اغتيال دونالد ترامب كمحاولة ثانية لاغتياله. وكذلك سوف يطرح التساؤل عن اسم المنفذ، اسمه وهو ران ويسلي روت، البالغ من العمر 58 سنة، وهو من ولاية نورث كارولاينا، وحاليا يعيش بولاية هاواي. وبعد هذه المحاولة الثانية لاغتيال ترامب جاء رد بايدن وهاريس على أنه يجب تطبيق قانون الحماية بشكل منظم من طرف الخدمة التي يقدمها الخدمة السرية سواء للرئيس وكذلك للدبلوماسيين إلى غير ذلك. بالطبع هنا نؤكد بأنه بايدن وهاريس أكدوا يجب كذلك ضرب بيد من حديد على أيها شخص يريد زعزعة أمن الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك أكدوا يجب تأمين يعني المرشحين للرئاسة هاريس وبايدن، وكذلك أكدوا على الحزب الجمهوري الذي بقيادة ترامب والحزب الديمقراطي الذي هو بقيادة هاريس، لأنه ممكن ومن المتوقع في أي لحظة يطرأ نفس المشكل من جديد، وهذا ليس في صالح الشأن السياسي الداخلي الأمريكي. بالطبع لأنه ممكن شريط إعادة محاولة الاغتيال من جديد قد تطرأ، ولكن حاليا بدأت الخدمة السرية لتأمين مرشح الرئاسة. بالطبع هناك إعادة نظر من طرف المصالح التي تخدم تأمين وحماية المرشح سواء ترامب وهاريس، بالطبع لكي يتدبروا شؤونهم بنظام. وكذلك هناك إعادة نظر في كل النقاط الضعف التي تسببت في وقوع مشكل المحاولات الاثنين لاغتيال المرشح للرئاسة ترامب. بالطبع هنا نؤكد سوف يتم كما أكدنا إعادة النظر في كل ما هو مهم يحكم قبضة التأمين السري لكل مرشح للرئاسة، وهذا مؤكد عليه من طرف الرئيس الحالي بايدن. وكذلك في تصريحه أكد بأن محاولة الاغتيال سواء الأولى والثانية للرئيس دونالد ترامب هي غير مقبولة، وأكد بأن هذه المحاولات يعني الفاشلة لن تعود مرة أخرى على أرض الواقع. وبالطبع أكد بأنه رغم أن المرشح للرئاسة ترامب هو منافس للحزب الديمقراطي بقيادة هاريس،
لازم أننا نؤمن الكل بدون استثناء، سواء الحزب الجمهوري برئاسة يعني ترامب، وكذلك نقوم بحماية وتأمين الحزب الديمقراطي بقيادة هاريس، لكي تتم الانتخابات الرئاسية مستقبلا في مسار منظم بدون عرقلة بدون مشكل. وسوف أقوم بتنزيل برنامج إن شاء الله مستقبلا لمعرفة النتائج التي وصل لها مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي عن الحادثة الأولى التي وقعت بولاية بنسلفانيا، ونؤكد على محاولة اغتيال المرشح للرئاسة ترامب، وكذلك القضية الثانية أو الحادثة الثانية التي وقعت بفلوريدا. بالطبع هذه التفاصيل سوف أقوم بالتطرق لها في مناسبة قادمة، وأتمنى أن تكونوا يعني في الموعد. وكذلك نؤكد بأن المرشح للرئاسة عن الحزب الجمهوري ترامب يؤكد بأنه بخير وسوف يستمر في الترشح للرئاسة رغم هذه المحاولات لاغتياله. فهذا إن دل يدل على أن المرشح الجمهوري ترامب مصر على متابعة ومنافسة المرشحة للرئاسة عن الحزب الديمقراطي هاريس، وبالطبع هذا كله لكي يستمر للفوز بالرئاسة الأمريكية. وبالطبع نؤكد بأنه هذا لن يؤثر بتاتا، أي رغم محاولة اغتيال المرشح للرئاسة ترامب، فهذا لن يؤثر بتاتا في الشأن السياسي الداخلي الأمريكي، وسوف تظل الانتخابات الرئاسية الأمريكية سارية المفعول بدون توقف لأجل خدمة الشأن السياسي الداخلي الأمريكي وكذلك الخارجي الأمريكي. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة كأسئلة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.